قبل الفرنسيين، إن كان عبر زيارة إيمانويل ماكرون. كمان اللبنانيين، نحن كلبنان بدنا إنه.